غنوحل في تركيا. اويلي. Weather is so good هنايا، vraiment الدنيا ماشي مشا، كاين شوية البرد، كاين ديك الطنطينة طنطينة، like it's good and je pense اليوم غادي نشوف ال ferry، غادي نمشي في ال ferry، so I'm gonna take some pictures عاوتاني تما ونشوف ال view في الباخرة يا اختي. Yeah, I'm so excited صراحة for today. شيش خديت هذا غادي ناكلو. انا كنت كنشوف الطريق بين ما وصلت تقريبا، حطيت طاكسي بعيد حيت قال لي بلي كاين l'embouteillage، donc ما يقدرش يحطني حدا القصر، so I have to wait شويه and then I have to walk واحد شويه and then غادي نوصل and that's it. So this is the place, look, and this is the place. انا دابا غادي نخلص، كنتسنى غير النوبه ديالي تجي and then ندخل، that's it. In the machine. On the other side, I will wait for you with this umbrella again. As everybody comes in. As I leave you there, right? So after you are left there by me, you'll be traveling in هنايا coffee shop كاينه في ال bateau نيت، راه هذيك البلاصه فيها كوزينه، هنايا اللور ديالها and look. Okay, so جلست هنايا حدا الشرجم لداخل، ما كاينش البرد بزاف، بلاصه مسدوده و let me show you the view. Right, so انا دابا في المول باش انني نمشي ل Gratis، هي اكبر Gratis كاينه هنايا في اسطنبول، so I can do shopping, a big shopping. و by the way راني دايزه دابا من واحد البلاصه اللي it's so cute وفيها هكا بحال الديور ملولين and it's very good صراحه، it's so good, let me show you. Hello, good morning. I hope you're doing well. عرفتي vraiment فقت معطلة على الفطور ديال l'hôtel، جيت في 5 دقائق قبل. Hopefully لقيت شوية الحوايج، ماشي شوية، شوية بزاف، ولكن vraiment شي حاجة فيهم ما interesting. بيضة، خبز، 20,000 نوع ديال الفرomاج، خيار، المهم داكشي مخربق. خديت also a tea، عصير، that's it. دابا غادي ناكل. عرفتي كيفاش نازله لهم الحطه، الحطه على ما طارت. خبز فيه مطيشه حاره، مطيشه الحك حاره، وفخوماج مفرتت. Alright girlies, so دابا جيت لواحد البلاصة اللي it looks so good، شفتها في تيك توك، و today is my last day هنايا. I don't wanna go صراحة، ولكن خاصني نمشي نقرا، sinon غنجيب الزروات. So yeah, today is my last day هنايا، so جيت لواحد البلاصة ناخذ فيها some dessert، ومن مرة نمشي ناكل شي حاجة هكا متختخه عامرة بالشاورما، مش هي الشاورما. وغادي ندير شوية ديال ال shopping اللي باقي ليا as a gift to my family and that's it. صراحة هادشي اللي كاين. مورا غنمشي l'hôtel، نجمع حويجاتي ونمشي في حالاتي. I don't know if you can notice، ولكن راه فيما كندور كدور معايا الكاميرا، which is so good. I love this camera and I'm so glad باللي عندي، الحمد لله. And now صراحة نوريكم details ديال this place because it's so good، وما كنظنش واش غتعاود تجيني شي opportunity عن قريب فين نعاود نشوف شي حاجة بحال هكا، because the view, it's so perfect, literally. I feel pretty. Alors là, ouais, vous pouvez courir un marathon. So جيت لهاد المحل to take some things to eat، شي حاجة فحال هكا my family. المهم some stuff like this, chocolate، لعيبات. هنا كاينه عطريه، ولكن ما عنديش صراحة vraiment، عندي داكشي عامر. Voilà، هادشي اللي خديت انايا هنايا. انا في ال sac عندي عامر، خديت some accessories, jewelries، المهم des cadeaux هكا صغيورين and that's it. دابا غادي نمشي نيشان ل my room في l'hôtel، غادي نمشي نجمع حوايجي وغنمشي الطريق، نمشي في حالتي. غدا قاريه، ما عندي présentation غدا، باقا ما حافظه فيها والو. So let's see. صراحة I really hope ان غدا يدوز مزيان. By the way، غدا عندي présentation وفي العشية عندي collaboration ديال كنور. I don't know what I'm gonna do. كنت كنفكر غير في هذا travel ديال اسطنبول، عارفه زعما مبلانيه ليه مزيان، ولكن ملي غنرجع vraiment ما عارفاش راسي شنو غندير في حياتي. دابا ملي غنرجع I don't know منين غنبدا، وغنبدا بالقرايه. So yeah. Update، لقيت راسي مقطعه ticket شهر غلط، غنوحل في تركيا. اويلي شحال وانا باغا نجي، في الاخر ملي جيت ما قادراش نرجع للمغرب. This is so fucking crazy. لقيت راسي مقطعه في le 12 mai alors que في le 12 juin، alors que صحاب ليا في ماي، وهادشي ما شفتوش حتى جيت كنقلب، كنلقى بلي ما كايناش كاع الرباط، زعما فين غنزل انا في ال airport ديال الرباط ما كايناش، ما كايناش ديال كازا، ما كاين حتى شي حاجه. ملي جيت كنقلب في ال ticket وكنحاول نشوف les détails، لقيت راسي ما مقطعه حتى ل June. This is crazy. So دابا I'm gonna try انني نكنسليها وناخد وحده اخرى as soon as possible. بزاف ديال les charges، بزاف ديال الفلوس، vraiment بزاف ديال الفلوس تخسروا في هاد travel and I feel so fucking stressed، ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Let's stay positive, let's find solution. عوض ما نبقاو نتبكاو، واخا راه I feel like I wanna cry، but المهم that's it. ضاع ليا النهار، ما استمتعتش به بزاف، بقيت كنجمع وكندير على اساس نجي، في الاخر انا ما غنمشيش اليوم. This is crazy. وغدا قارية by the way، قلتها لكم، غدا قاريه، ما غنمشيش présentation. I don't know what should I do. I really don't know. ان شاء الله يكون خير، يا ربي يكون خير يا رب. كنبان لكم دابا كنفرنس حيت finally لقيت الطياره، ولكن عندي حتى الغدا بالليل، donc ما كايناش قرايه and I'm so happy with that. غدا ما نقراش and I don't have to نبدا نحفظ ال présentation. À part هادشي، دابا كنحاول نقلب على مترو فين انني نمشي فيه l'hôtel، نرجع l'hôtel ونمشي شي بلاصة زوينة ناكل and enjoy عاوتاني غدا في الصباح، and then نمشي غدا. باقا ما قلتهاش للدار، عند بالهم راني دابا باقا ليا ساعة ونطلع للطياره. مهم باقي ما قلت لدارنا والو، كنعاود لكم نتوما قبل ما my family. This is crazy. المهم غادي نحاول نمشي دابا ناخذ مترو، عندي ما بين المترو والاوتيل ساعه. After that صافي راه غادي نمشي ندخل l'hôtel وندير my skin care. بغيت ندير واحد الماسك ديال ال collagène so good باش ن récupérer واحد شوية الدميعات نزلوا لي قبيلة بقوة stress، تخلعت صراحه. مشيت عنده كيقول لي الطيارة بمليون. Are you fucking crazy, bro? It doesn't clock into you, bro. So much stress, so much drama. Woo. I really hope ان شاء الله يكون خير. Okay. Hello, I hope you're doing well. Donc update هو انني شريت ticket، الحمد لله شريتها. عندي حتى اليوم مع 8 لا روب. What else? خديت نفس الكيلوات حيت vraiment عندي la valise عامرة وفي هذاك الشيء ثقيل. غتحطني في كازا، dommage، ولكن غنعاود ناخذ inDrive، ما غنوصل حتى ل 11 الليل عاد باش غادي نمشي لسلا. La séance ديال اليوم ما حضرتش ليها، donc I'm so sorry, my friends، غالب الله. عندنا وجيت نفطر، يلاه دابا شوية باش فقت، لبست the same outfit ديال yesterday وجيت نفطر غير عند واحد محل صغيور هنايا حدا لوطيل، وخديت ستاربكس because I hate their coffee وصافي. صراحة هادشي اللي كاين، ما عطاونيش من نخشي لاباي. Update فتيات، so دابا انا كاينه في واحد ال coffee shop صراحة قريبه عاوتاني لوطيل، شريت هذا so I can be motivated من هنا ل 11 الليل ولا 12 دقيقة 90. عاد تفكرت جداتي بغيت نشري لها شي حاجه، so خديت لها هذا تسبيح ديال تركيا بحال هكا، it's cute. نديرو في ال sac صراحة باش ما ننساش حيت vraiment it's important، بغيت نجيب لها شي حاجه. صافي، خديت الماء، كنت خديت كرواسون هكا mais صراحة ما عجبتنيش بزاف. عندها ما بقى ليا والو وغادي يجي الطاكسي. خليت les valises ديالي في لوطيل، انا قلت لكم في واحد القهوة قريبه لوطيل. غادي كنتسنى طاكسي يجي نمشي ناخذ les valises ديالي، غيجي لي قدام لوطيل، صافي وغادي نمشي في حالاتي. عرفتي هاد ال couples كيعصبوني، let me show you. غنعاود لكم story ديالهم. So هو واحد الانسان اللي هكا زوين شويه، المهم ما زوينش بزاف، اصلا الزين ديالو بحال شي gay، المهم زوين شويه، مزوج بهاد ختنا هادي من اسيا. المهم مزوجين، everything is good. ناضت هي بدات كتشوف في ال comments بزاف باللي الناس كيتنمروا على الشكل ديالها وكيكومباريوها معاه هو. So au lieu ديال هي ما تنيغليجي داكشي حيتاش خلقت ربي هذيك، plus she's not ugly، والله لا زوينه، she was زوينه. ناضت قالت غدير عملية تجميل. ناض هو شنو قال لها؟ قال لها I support you. So هو ما مقتنعش بها، literally ما مقتنعش بها. Anyway، ناضت دارت عملية تجميل ولات زوينه، ما خلاتش فلوسها عندها. ما هو like حاول يبدل ليها ال idea. Like I feel باللي يكون غير كومونيكا وهادشي اكثر ما كانت غتحتاج انها دير عملية her whole face. She was literally so cute، ضحكتها زوينة and عينيناتها هكاك مجبدين وسميمره. I love it، زعما I loved her before، ولكن دابا like كتبان بشكل. اصلا انت كتبقى دير عملية تجميل كلشي كيبقى يبان بحال بحال، ما كيبانش شي حاجة اللي unique، ما كتبقاش تبان unique، ما كتبقاش تبان عندك واحد la touche ديالك quand même. فاش كيطلعوا ليا like I feel go away, I don't wanna see this، حيتاش عصبوني، vraiment عصبوني. So yeah، هادشي اللي كاين، هذه هي ال gossip اللي كاينه في هاد la vidéo. I hope في كل فيديو نعطيكم اخبار جديدة على قوة ما كنسكرولي، like كل مرة كنجيب لكم اخبار جديده. So yeah. Update عاوتاني، جيت l'aéroport دابا، خديت هذا. عرفتي vraiment داك الشهر كبير ما قدرتش نكملو حيتاش I have a surprise. Surprise هي كالاتي: نقدروا نعسو في المطار الداخل، ناكلو في المطار الداخل in a very private place اللي هي VIP، وهادشي اللي غادي نعيش وغتعيشوا معايا حتى نتوما. By the way, look at this، vraiment كبيره. هاد البلاصة اللي غادي نمشي لها ماشي كلشي عارفها صراحه. انا في الاول ما كنتش عارفه بلي it exists، حتى اليوم I did my research وعرفتها. So دابا غادي نمشي ليها، باقي لي vraiment بزاف الوقت على ال flight ديالي، so غنمشي تما ونرتاح، يكون عندي l'accès ال wifi، toilette نقية، داكشي كامل and some snacks. المهم تمشيو نشوفوا les détails ensemble حيت انا باقا ما عنديش بزاف ديال les détails على البلاصه. ودابا غادي غير نخلي هادشي هنايا ونجر البوليزه ديالي ونمشيو نقلبوا على فين جات وصافي، that's it. Well, this is the place. انا في الطواليت حاشاكم، غسلت يدي باش ودخلت للطواليت، ومن موراها غادي نخرج نوريكم the place. One thing اللي بانت لي interesting، ما غاديش نوريكم زعما البلاصة حيت حشومه، I think, I don't know. صراحة انا متعطين بحال صحاباتي اللي بحال كنت ندير لكم video call كنوريكم شنو طاري في my life. وباي كاع صحاباتي، I tell you من هنايا love you so much. دايرين واحد اللعيبة كناخذوها من هاد البلاصة من هنا، هذه ملي كتحلها كيبان لك بحال شكل الميكا ديال la chasse. So بالنسبة للبنات اللي بحالي اللي كيعيفوا شوية من انهم يجلسوا في public toilet، تقدروا تيوزيوها وهكا صافي كتساليو كتلوحوها وصافي، everything is good، you feel very comfortable. هاد اللعيبة شفتها شي ثلاثة المرات في تركي. I really like this thing، وكنفكر انني حتى انا نبدا نشريهم، نخليهم هكا عندي فاش نكون عارفه راسي غنسافر or something نبقى نيوزيها. كتكون هكا كتشرا، I think كاينه في Temu or anywhere. المهم اي site ديال commerce، surtout داكشي ديال اسيا، of course غادي نلقاها. And now let me show you the place. ماشي شي حاجة عاوتاني، كان كتحب لي غنتكا الساعه، لا غير غنجلس، ولكن there is food. ندمت حيتاش شريت I think داك ماكدو بشي 850 ليرة اللي هي 170 درهم، واخا كان كبير ما قدرتش نكملو. So دابا شبعانه، اي كانت نستافد من هذا ال food اللي كاين هنا، ولكن I think غناخذ قهوه، juice، something like this. So let's see. Okay, so this is me. Space صغير للدراري الصغار. It's so cute. You see? و en face نيشان كتبان لك البلاصة ديال الطيارة and everything. It's so cute. I like this place. صراحة عجبتني أكثر من البلاصة اللي غنجلس فيها. Anyway، هنا ماكينة ديال ال coffee، وغيت نهبط لكم شوية. شي ماكينة ديال ال coffee، كيسان هنا for water، هنا اللي بغى يشرب، الله يعفو عليهم. هنا كاين كاع انواع الموناضه، عند هنا كاينه ماكله، كاين هنايا حلوه، cakes and stuff، je pense. هنا كاينه شي soupe، les pâtes، دجاج، روز وهكا. وهنا des salades اللي باغي شي salade. انا I don't feel hungry at all، ولكن عارفه بلي الطيارة عندي فيها 5 سوايع، غندم على هاد الهضرة ديال I don't feel hungry. Juice، هذا شنو؟ Detox water. I think I'm gonna take this one حيت very fresh. صافي، عاوتاني هنايا coffee. هادي ما عرفتش شنو، I don't know. المهم this is the place. بالنسبة للناس اللي بغاو ياكلوا كتخلصوا، واقيلا بالنسبة للبخيره دايرة بشي 250 درهم مغربيه، 250 درهم مغربية بالليره تجيكم شوية كثر، كان 250 درهم مغربية تخلصوا par carte وصافي. وهنايا like where I'm gonna sit. صافي، وكاين prise and هذا هو ال bagage ديالي. And yeah، thing هو ان في هذه البلاصة وانتم جالسين ما تحتاجوش تخرجوا باش تشوفوا ال gate ديالكم فين كاينه، بحال انا راني ما عارفاش. So let's search together info. مازال ما عطاونيش ال gate ديالي. بحال دابا انا غادا لكازابلانكا، انا في كنسيت غادا كازابلانكا، باقي ما عطاونيش ال gate تما. ما عجبني حتى شي حاجة هنايا. بانت لي شي كيكة وشي جوج حلوات عاديين بحال شكل البهله، واحد اللعيبة ديال العسل بحال شكل الشباكيه. I don't like them. So I have this عندي بانيبيا مع ال coffee.